Coucou tout le monde, j'espère que كاميراكم ملاح. انا صباح الحمد لله. الوغ جيتكم فيديو جديده اللي حنهضر لكم اللي حتكون لا دوزيام بارتي تاع لي توب اي لي فلوب. هاد الخطره حنهضر لكم على كو دو ميك اب اللي حنوري لكم لي برودوي اللي فريمون عجبوني واللي فريمون ماي كود كور. وسورتو نحوس في لا بيغمونطاسيون، نحوس لا لونغ تونو، نحوس لو فيني فلولس، نحوس على لو بري باسكو هاد لي برودوي اللي حنوري لكم ما يكونش ماشي غاليين بزاف. عجبتكم ما تنساوش تابوني في لاشين تاعي وتاكتيفيو لا كلوش باش تلحقكم كل فيديو جديد نحطها، وما تنساوش لايكيو لا فيديو اذا عجبتكم وتخليو لي كومونتير راني نقراهم ونريبوندي لكم. فوالا وخليكم على لا فيديو. هاوليك لو باني اللي حطيت فيه لو ميك اب اللي حنهضر لكم عليه اليوم وما حبيتش نكثر بزاف باسكو سينو حتكون لا فيديو طويله بزاف وتملوا وما تشوفوهاش حتى لا فان. فوالا او موا نهضر لكم شويه على لي برودوي باسكو علاش روحوا تبعوني في انستغرام، راني نحط لكم دي ريفيو هكا، نهضر لكم على لي برودوي اللي فريمون عجبوني، نحط لكم دي لوك هكذايا اللي ما نحطهمش في انستغرام، اللي ما نحطهمش في يوتيوب راني نحطهم في انستغرام هكا باش نالتيرني بين اليوتيوب والانستغرام. هاد لو باني كيما قلت لكم نخلي لكم لو لين تاع لو كونت انستغرام تاع لا في اللي تخدم هاد لي باني باسكو فريمون ils sont super jolis وهادوما اللي فيهم باليدين هكذايا لو تيسو لا كولور اللي حبيتوها، لا دونتيل اللي حبيتوها، ميم لا كولور تاع الخيشه هذه اللي حبيتوها وملتح. شوفوا كيفاش مخدومه بزاف شابه، تحبوا تكملوا لو كوردون كاع يكمل تحت، تحبوا ديروا لو تيسو لو ميم تيسو كي الفوقاني. اون بليس هاد لو تيسو يتنحى الافي ويقعد انتاكت وما يتكرفص ما والو. فريمون بزاف عجبوني و جوغ خدمه بزاف متقونه وبزاف شابه. فوالا وبور لي بري بلي ديمونسيون ايتو روحوا سقسوها هي تريبوندي لكم. لو برودوي اللي جاني على يديا اللي هو هدايا لو كريون ا سورسيل واللي فيه جهه كريون ا سورسيل و ايلاينر من جهه تاع فوليوم 24 اور. بزاف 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 يعجبني، سي مون كود كو. كان خاصني ايلاينر فوتر باسكو انا نستعمل بوكو بلوس لي ايلاينر اللي يكونوا ليكيد هادوك يا بوماد يا ليكيد هادوك اللي يجوا في القرعه. ما نحبش جينيرالمون ما نحبش لي فوتر باسكو تمتمي نشفو ما يدوش نوار بزاف، تستعملوهم خطره زوج ثلاثه يولوا النوار تاعهم باهت يولي بالسيف ولا يدير لك. مي باغ كونطخ هدايا il est super noir. دوك نوري لكم كيفاش. اون بليس بزاف رقيق، تحبوا ديروا خط رقيق هكا، تحبوا ديروا خط خشين كيما حبيتوا. وشوفوا لوباسيتي تاعو بزاف نوار وكينجف ما يبوجيش ما يبوجيش من بلاصتو، ماشي داك اللي تحرحر لكم ولا اللي ديبلاصا ولا سورتو اللي عندهم لابو غراس ولا لابوبيير تاعهم غراس اسما عندهم لو بروبليم هذا تاع لايلاينر يسيل لهم ولا هذايا با دو تو يشد لكم توت لا جورني. وزيد عجبني باسكو il est moins cher و عفسه المليحه فيه اللي فيه كوتي تاع لي سورسيل كو جادور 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 جادور. يديسي لكم شعره بشعره ولا كولور تاعو لي تري تري ناتوريل وما يبوجيو لكمش حوايجكم توت لا جور. عفسه اللي مليحه فيه ريتراكتابل ماشي دوك اللي تبري. انا لو نيميرو اللي عندي سي لو 101 باسكو كاين 3 ريفيرونس 101 102 103. لو لاينر يقعد هو برك يتبدل لا كولور تاع لو برودوي تاع سورسيل. كاين رايح بور لي بلوند لي شوفو بزاف كلير ايتو، وكاين ماروني وكاين هدايا مارونيك بزاف يعجبني. وجو هدايا لا كولور تاعو شاتان كلير بزاف تعجبني ويديسيني سوبر بيان شعره بشعره. وهدايا كما قلت لكم لاينر ما يديبلاسيش ويلي مات وما يبوجيش كاع بلا. بور سون بري ديال 75000. اون بليس تربحوا منها كريون ا سورسيل ومنها ايلاينر. لو دوزيام برودوي ا سورسيل موت عليه ما يخطينيش هو هذا لي بوماد لا بوماد ا سورسيل تاع ريفولوسيون لا تانت اللي عندي ميديوم براون. فريمون بزاف يعجبني لا بوماد جوغ ماشي ديك اليابسه اللي تقعدوا تمشوا فيها بالسيف وماشي هذيك اللي غراس حتى تحصلوا بها. جوست كيل فو فريمون il est économique و يشد لكم سوبر لونطون. اون بليس شاريه بليزيور تانت منه نماكي به لي ماري وما يبوجيش وماشي ديك اللي تحرحر لكم ولا اللي يتغنجق ولا اللي يديبلاصا ولا اللي يخلي لكم لي فيد في لي سورسيل. نو عارفوا برك كيفاش تستعملوه. راني حطيت لكم فيديو سبيسيال على لي سورسيل، روحوا شوفوها نحطها لكم هنايا في لو اي.
تشوفوها هاي بلو ديتايي كيفاش نستعملو بان بانسو يكون بيزوتي هكا رقيق. فوالا و بور سون بري يجي في اون بواط هكذايا مع لو بانسو تاعو، مع لو بانسو تاعو 1800. كملوا في لي سورسيل نهضر لكم على هاد لي جال لا سورسيل. كيما تعرفوني في انستغرام اللي نهضر نقول لكم باللي لي جال لا سورسيل ما يخطونيش. بور موا لو ماكياج يبان في لي سورسيل او في لي سيل، باسكو هذوك هو لو شارم تاع لو ماكياج، يبين لكم الصمايم تاع وجهكم ويكمل لو ماكياج. ميم الناس اللي ما يحبوش، اللي عندهم لي سورسيل تاعهم اسي فورني وما يحبوش يديسينيوهم، يديروا هكذا ان برودوي. كاين هدايا تاع ايسونس يجي ترونسبارون بزاف هايل، يفيكسي سوبر بيان لي سورسيل، وماشي داك اللي يخليكم يابس واجبكم يابسين ولا نو. هايل ما تحسوش كاع بلي درتو ان برودوي في لي سورسيل تاعكم، مي باغ كونطخ يشد لكم سوبر لونطون. و كيما قلت لكم يحبوا يديروها هكا ترونسبارون ولا يحبوا كولوري كيما هذا تاع مايبلين ميديان براون، في عجبني هايل، فيه لوجير كولور هكذايا شاتان يكولوريكم لي سيل تاعكم لي سورسيل تاعكم باردون. فوالا هذا لو بري تاعو نورمالمون 1000 دينار 1050 دينار تو ديبون، وهدايا يديباس با 55000. الوغ نهضر لكم على هاد لا باس تاع فوليوم اللي ريحتها بزاف تعجبني، ريحه لا فريشور، تحسوها هكا بارده في لابو بزاف هايله وبزاف خفيفه. تيستومبا رابيدمون في لابو، تدخلها تشربها رابيدمون لابو و تستومبي لابو، تبان لكم جور ايفي ليس ايفي فلوليس. فريمون جو فوا اون ديفيرونس كي نستعملها كي ما نستعملهاش تحت لو فون دو تان. هايله بور سون بري 55000 pour un tube de 35 ml. Vraiment haïl, je tire ça pour la marque Volume parce que vraiment عجبتني ou elle est moins chère. Voilà, c'est un très très bon blanc. ou تجي la couleur تاعها bleu ciel هكا، بصح كي تابليكوها تجي transparente normal. نروحو لي فون دو تان. نهضر لكم على هاد لو فون دو تان تاع بيوفي لا بواط بلانش باسكو il existe في لا فيرسيون بواط نوار، وهدايا شريت انايا لا بواط بلانش. عجبني هدايا باسكو فريمون هايل، ولا كوفرونس تاعو الي مودولابل، ماشي هذاك لا كوفرونس اللي يخلي لكم افي بلاطر ولا الافي كيكي هكذا سور لابو، ولا ماشي داك المات اللي ينشف لكم لابو اللي حتى تولوا جوغ يبين لكم لي زون دو سيشريس، ولا يبين لكم لي ريدول هادو زعما لي سين ديكسبرسيون، ولا با دو تو. هايل جوغ انفيني سيمي مات، يخلي لكم هذاك لو غلو ناتوريل لابو، ما يبوجيش ما يديبلاساش وما يخلي لكمش هذاك لي في كيكي. فوالا بور سون بري 1000 دينار سي trop bien, c'est l'affaire. ديري l'affaire يا ماما 1000 دينار. وانا لا تنت اللي عندي 53 SA فريمون هايل. وكيما قلت لكم لا كوفونس مودولاب اون بوم، وتبداو تزيدوا على حساب لا كوفونس اللي كنت تحوسوا. ولو دوزيام فون دو تان اللي نموت عليه هذا تاع لوريال انفايبل 24 اور فريش وير. هذا لو نوفو باسكو كاين الانفايبل 24 مات هذاك لونسيان، هذايا لا لو نوفو فريش وير. عندي اون تانت 125 بزاف هايل، يعجبني، ما يديبلاساش، ما يخلي لكمش افي كيكي، ما يعطيكمش هذاك لي في بلاط ولا افي ماسك في لابو بتحسوا بلاكو داين فون دو تان غيان دو سا. بزاف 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 شباب ويعجبني. و سون بري نورمالمون يدير 155000 يلحق حتى 160000. فوالا. و il même la couvrance elle est modulée. نقولوا une couvrance moyenne à haute couvrance. Le seul truc que يتوكسيدا شويه، ماشي داك التوكسيدا يولي لك جوغ ايفي غري في لابو لا نو، ما يفيكمش الاورانج ولا لو غري، يتوكسيدا شويه يتفونسا غير ليجيرمون. نهضر لكم على دو بودر لي فريمون عجبوني. هذه تاع ايسونس تاع كومباكت باودر تاع ايسونت ماتيفيانت. هايله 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 هايله، ما تخليكم افي بودرو، ما تبين لكم جوغ تسقلوها تتغبر الدنيا غيان دو سا. هايله وتفيكسي لو فون دو تان، تفيكسي لونتيسان، ما يبوجيوش ما يفيلوش في لي ريدول. ما تعطيكمش هذاك لي في بودرو، ما تفسد لكمش لي في تاع الفون دو تان ولا هذاك تاع لونتيسان، ما ترجعوش كيكي ولا ينشف لكم فريمون لو فون دو تان ولا لونتيسان. هايله وما تبانش كاع في لابو. و بور سون بري نورمالمون شريتها 85000 بزاف هايله وعجبتني وتشد كوميم. فوالا
انا لا تانت اللي عندي سي نيميرو 10 هايله بزاف، جو لا كونساي. او لا بودغ ليبر اللي ما تخطينيش فريمون، ما تخطينيش، هديه تاع فلورمار لوز باودر، عندي اون تانت 02 بزاف هايله، بزاف تعجبني، و بزاف خفيفه في لابو. نشف لكمش لو دوسو دو لي، ديروها اون بيكينغ، ماشي ديك اللي تنشف لكم لونتي هكذا اون بريسون سور لا بو باش يفيكسي لكم لو فون دو تان بلو لونطون بوسيبل. نشريها شوفوا ما بين 90 حتى ل 120 الف، تو ديبون لو ماغازان اللي تشروها منه. فوالا. واللي نهضر لكم على هاد لي غليتر تاع روبي روز، لي هاديه سي نورمال لا ريفيرونس 02 موف باستيل هكذايا، ان روزي هكذايا و ان بلون، مي عندهم واحد لي في كي ديروه يمدوا واحد لي غوفلي بزاف شابين ويعجبوني، ولازم تستعملوا معاهم اون كول غليتر. عملها هذه تاع موضه اللي تفاصات لي كاع الكتيبه تاعها بزاف هايله، نابليكيها بخي نابليكي فوقها لي غليتر تشد سوبر بيان، ماشي دوك اللي يطيحوا لكم يبداو يتفتتوا هكذايا نو، وما ما تيبسهمش هذيك اللي يبين لكم باللي راهم يابسين ولا يتريو فوق لا بوبيير. نو با دو تو، يتوزعوا بيان في لا بوبيير، هايلين هادو بور لو بري نورمال 50000 واقيل 50000 هادي دير بور لي 3 50000 سي سوبر. وهاديه سي لا كول تاع موضه، هادي نورمال دير لو بري تاعها 75000. هادي تاع ريفوليسيون سوفيكس، هاديه باسكو خرجت دو سوفيكس، هاديه الاولانيه، وخرجت سوفيكس سبايس لا دوزيام اللي خرجتها. هادي بزاف شابه بزاف، مي جو تروف كو الي اسي سيميلار شويه بارابور الاخرى برك فيها ان جون، فيها ديفيرونس، لو كاين فيها لو جون، فيها لو ارجونتي هذاك الشباب، وفيها نورمالمون واحد لو اورانجي ما فيهش هنايا، بزاف هايله. وشوفوا دايوغ حفرتها باسكو صح عجبتني، فيها ان غران ميروار، فيها هاد لو تيكي تاعها اللي مكتوب لي نون، سول بيمول كي ما مكتوبش لي نون هنايا، مي سينو نورمال لازم فو غاردي هاد لو تيكي باش تعرفوا لي نون تاع لي فاق. غران ميروار لي فريمون الي براتيك، وما ديرلكمش بزاف لي شوت، الي تري بيغمونتي، لي كولور تاعها ايريزي بزاف شابين، او ديرو غير شويه تجيك كولور، باسكو فريمون هاد لا كولور اولوغرافيك جايه ماروني بلو غريزاتر بزاف شاب. ديك تانيت هذا تانيت لو دوري مانيفيك دوري بزاف شباب، لي ايريزي تاعها يبانو مشمخين بايتين، تفهموهم بزاف شابين، ميم لي مات سوبر بيغمونتي. الوغ لا لو نوار ما فنديرو ان تري دايلاين، كان فار بوبيير استومبيتو درتو بانسو بيزوتي جوغ ان ايلاينر، يقولوا لي راك دايره ايلاينر، وهذا الي تري بيغمونتي يا البنات فريمون. جامي شفت نوار هكذايا اسي بيغمونتي. فوالا. وفيها ان بلون اللي عفسه المليحه، اللي فيها بلون، فيها بيج، فيها لو نوار، فيها لي كولور بازيك، باغ اكزومبل هادوما لي كولور nude, couleur de transition, des couleurs un peu pop, des couleurs irisées, فيها le noir, فيها le marronné, marron nègre, بزاف شابه تعجبني هذه. elle est très très compris شريتها 2800 عندنا بيوتي. و لا دوزيام باليت هذه تاع لي زايلايتر تاع لا ميم غام تاع سوفيكس، خرجتهم en même temps. هذه c'est un très très bon plan، فيها 8 هايلايتر ب 2500 les filles, 2500 8 highlighters en plus. واحد لا بيغمونطاسيون دو اوف. شوفوا لايتر يبان مشمخ، يبان هكا يبرق، ما تفهموش ماشي داك لي في بايتي هدايا اللي يبان بايتي هكذايا، بعدا في التصاور كيفاش يبان يشعل هكذايا شغل فلاش ضرب في الهايلايتر. بزاف عجبني وبزاف شباب. وفوالا انا اليوم جي ميلونجي لو تو، خرجت لي هاد لا كولور باسكو فريمون عجبتني، ولو بري تاعها 2500 بري امباتابل. اون بليس فيها 8 هايلايتر وتشد لكم سوبر لونطون، هذه تشد لكم حتى 3 سنين 4 سنين حتى تقدر. في لاصقتها بزاف عجبتني، بزاف بيغمونتي، بزاف هايله، وقد سخط. شوفوا شحال كبيره، شوفوا هادشي وشوفوا هي فريمون الي تري تري غروند، الي انورم. فيها 64 فار بوبيير، فيها هكذايا بالكاش تاعها تحلوها، فيها ميغوار، فيها هاد لو تروك اللي مكتوب لي نيميرو تاع لي فار، وحفسه المليحه الي بليابل
هايله. وزيد فيها لي نون تاع لي فار devant chaque phare فيها لي نون. شوفوا شحال شابه بزاف شابه. ولي elle est complète هاد لا باليت. le seul truc اللي ما فيها c'est le noir ou le blanc. فيها une couleur chère mais ما فيهاش le blanc ما فيهاش le noir parce que هنايا pour moi une palette هكذا assez grande assez فيها كلش plusieurs textures plusieurs couleurs. je préfère يكون فيها au moins un noir et un blanc. هادوما les couleurs basiques. voilà. فيها des couleurs mat, des couleurs irisées, des couleurs pailletées. Vraiment elle est très très pigmentée. شوفوا l'irisé هدايا بزاف شباب بزاف شابه و très très pigmentée. تنوبوك تقيسوا لو فار بزاف شابه تعجبني. و راني درت لكم بها ان لوك باسكو فريمون عجبتني و لي فريمون un mat. Vraiment elle est très très pigmentée. Le seul bémol que j'ai utilisé de la couleur, elle n'est pas très très pigmentée par rapport aux autres. تستامبي وتزيدوا لا ماتيير. نعطيكم une coupe pour son prix شريتها 2900 عند لاباج انستغرام نسيت اسمها نحط بار دانفو. فوالا بور سيت با. نروحوا لي ليفر. انا عندي هاد لي كاتو روج على ليفر اللي عندي تاع مايبلين. ما ينشفوا لي ليفر ما يخليكم ما يديبلاسيو ما عندهم افي كولون rien de ça. بزاف هايلين بزاف بيغمونتي. عندهم ان فيني كريم في لي ليفر. لو سيل بيمول لي في لا فان جورني يخلي لكم شويه هنايا تراس بلون مي rien de méchant. ديروا هكا يتيستون هايلين. ميم لي كولور بزاف شابين. دي كولور نيود. هذه كولور رايحه ماروني شير بزاف شباب. هذا نيميرو 332 932 كلاي كراش بزاف شباب يعجبني بور تو لي جور اي تو. هادو كاع باغ كونطخ هاد لي كولور كاع اللي عندي بور تو لي جور بزاف شابين ويعجبوني. 987. هذا رايح شويه روزي نيود روزي بزاف شباب. هذا تانيت بور تو لي جور بور لا فاك بور لي ليسيان لي ماكيي و تو ديسكري وشباب ويعطي لكم ايفي هكذايا بولب في لي ليفر بزاف شباب. يعجبوني هاد لي كولور ويعجبوني لو فيني تاعهم. وي فوالا كوم لي روج على الاخرين كي تاكلوا هنايا نروحوا في لو سون. نروحوا لو تروازيام لو 942. هدايا بوكو بلوس روز تري تري بال. روز رايح شويه باربي بزاف شباب. هذا تانيت تكونوا لابسين بلو سيال تكونوا لابسين موف تكونوا لابسين روز هكذا ديروه في لي ليف سوبر بيان باس بارتو. هدايا يعجبني هذا تانيت. ولو ديرنيي لو ميور بور لا فان لي نموت عليه tous les jours. je l'adore هدايا باغ كونطخ الاخرين كاع يجي سيمي مات يجوا جوغ طافين ما فيهمش لمعه. مي هذا يمد لكم ان ايفي غلوسي هكذايا يعطيكم ايفي بولب في لي ليفر يبين لكم لي ليفر ان بو هيلتي هكذايا بريونت بزاف شابه. ميم لا كولور تاعها بزاف شابه. شوفوا لو سواش تاعها هدايا بزاف الي تري تري نيود. وتشوفوا كيما قلت لكم يعطيكم ان ايفي غلوسي الي نيود في لي ليف. يعطيكم ان ايفي ناتورال في لي ليف. تقولوا اكو دايرين جو هكذا ان بوم على ليفر هكذايا ان بو كولوري بزاف يعجبني وبزاف شباب. وميم لو فيني تاعو سوبر ناتورال وسوبر بون. فوالا بور لو بري هادوما ما يديبونسيوش لي 1200. وهاد لي روج على ليفر بزاف شابين بزاف لي كولور بزاف شابين. الوغ لا هاد لو روز هدايا جوغ بوا دو روز هكذا بزاف شباب. ils sont très très mat genre ماشي دوك اللي نشفوا لي ليفر يبينكم هكا يابسين لا وماشي ديك اللي يخلي لكم هدايا يخلي لكم لي ليفر تاعكم قشرين ولا هكذايا يابسين مشقين. لا هايلين يشدوا توت لا جورني ميم تاكلوا والله ما يروحوا. فريمون هايلين هاد لي دو كولور جو لادور. هذا واحد بوش سبرايس و سيليبريتي سكين بزاف شابين. ولو بري تاعهم 35000 الواحد. vous imaginez un rouge à lèvres 35000 بزاف شابين. ولي كولور ديغا rouge à lèvres تاع جولدن روز نيميرو 16 اللي هبط لكم عليه في انستغرام بزاف شباب. انا كي نحصل واش ندير rouge à lèvres سي الاولاني اللي نجبدو هذا هو نيود بيج هكذايا بزاف شباب. يعطي لكم واحد لي في لي ليفر الي مات كيما قلت لكم ما ينشفش لي ليفر. يشد لكم توت لا جورني sans aucune retouche.
فوالا. او بور سون بري ديال 70,000 الواحد. سبراي فيكساتور تاع فارماسي اللي بزاف هايل. لا دوزيام بوتاي اللي نشريها يعجبنيها، طار لي البوشون تاعو ما على باليش وين راح. هايل بور سون بري. انا شريتو كي شريتو لا بروميير بوتاي شريتها 55,000، مي لا دوزيام هادي لا دوزيام بوتاي شريتها ب 95,000. زادولو جو سي با علاش، عفسه اللي مليحه وتمشي يزيدوا لها جو سي با، باسكو قطعوه معاك عاودوا يدخلوه، باسكو كاين خرجت موراه اون فيرسيون جاي نوار مكتوب بالارجنتي، هذاك تاني سيتو اون تيستور عجبني لي بيان. ميم هذا لي سوبر بيان يفيكس سوبر بيان لو ميك اب. انا لي فيكساتور نستعملهم بوكو بليس باش نحيلي لي فو بودرو، باش لايلايتر يزيد يبان انكور بلو غلوي. كما قلت لكم باش نحيلي لي في بودرو لي في هكذايا كيكيف لابو ولا هايل، وما يخليكمش هذيك لي في تلاصق ولا هكا تحسوا وجهكم يابس. هايل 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 فوالا. وسينو اللي ما يحبوش يستعملوا لي سبراي فيكساتور هذوما يستعملوا لو دروج ولا لو تيرمال، يمشي يروح لكم نون سولمون لي في بودرو ويزيد يشد لكم لو ميك اب. نروحوا لا كاتيجوري تاع لي فلوب. لي فلوب عندي ان سول برودوي فلوب اللي حنقدموه في هاد لا فيديو. مالوغوزمون ما عنديش ميك اب اللي ما عجبنيش. لو سول اللي ما عجبنيش كامل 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 هاد لونتيسيان تاع مايبلين سوبر ستاي 24 اور. جو لام با، ما نحبوش، ما عجبنيش كاع. كيما سيتو كيما كيما درت ان كريم هيدراتون تحتو، درت ان سيروم تحتو، درت اون باز، درت واش درت اسطومبيتو بيوتي بلندر، اسطومبيتو بانسو، اسطومبيتو بصبعي وغيان. ما حب والو، ما حب يدير والو، غير ولا نستعملو هكايا نقي به لي سورسيل تاعي هكذايا، ولا كوم ميم اون باز بوبيير ما يصلحش باسكو جوغي ديبلاسي لي فار بوبيير ما عجبني. الله اون بليس البري تاعهم 160,000 ما يستاهل. هيا الوغ لي في لحقنا لا فان لا فيديو. جيسبر تكون عجبتكم وعجبكم لي برودوي شوشو تاع هاد. مي مالوغوزمون ما وريتلكمش كاع لي برودوي لي فريمون عجبوني. ان شاء الله نقسم لكم هكذايا نقسم لكم هكا لي فيديو باش ما تجوش طوال وما يجوش تري تري شارجي حتى تتلف لكم واش من برودوي تشرو ولا واش من برودوي لي فريمون انتريساكم. او موان نقسم لكم شويه هكذايا دي تري تروك هكذايا لي فريمون عجبوني. ماكياج باغ اكزومبل ما عجبكمش ان فاراجو لا كولور تاعو ما عجبتكمش، تقدروا تستعملوا كوم فارا بوبيير. ماشي لي ان برودوي اللي حيد ترما خلاص سي بون ما عجبكمش لا كولور ايا سي بون اجوتي. لا مي باغ كونطخ لي فون دو تان لي باز هادو العفايس ليكيد لي فريمون لازم نخيرو دي بون مارك وعلى حسب لو تيب دو بو تاعنا واللي يخرج على لا بو تاعنا. فوالا باسكو هما اللي يكونوا فيهم لي بروبليم يديبلاسيو ولا يعطيكم افيكاي كي يولي نشوفوا لكم لا. فوالا جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو. ما تنساوش تلايكيو لا فيديو اذا عجبتكم، وما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم ونتلاقاو في فيديو جديده.